السلام عليكم nos chers clients، نتمنى ان تكونوا كامل بخير. ال live تاع اليوم غادي يكون مع عقيد لطفي. كما قلت لكم هذا live شامل، غادي ندير لكم الصوالح كاع اللي راه فيهم التخفيض، يعني الحاجة فيها promotion لو كان 5% غادي نوريها لكم. donc تبعوا معايا هذا ال live مليح مليح. وباش نبدا هذا ال live ندير لكم la localisation تاع محل العقيد لطفي، كاين اللي ما يعرفهاش. alors العقيد لطفي جاي en face ثانوية عمر المختار. voilà localisation تاعنا. وباش بديتها لكم spécialement بهذا الطابلو باش نوري لكم باللي ما عندناش غير la page فيسبوك، كاين la page تيك توك اللي يبغي يتبعنا، donc abonnez فيها باش تكبر عائلتنا معكم. و même si كاين la page انستغرام، donc abonnez معنا وتكبر عائلتنا بكم. donc هادو هما les pages تاع magasin لوك، درتهم لكم spécialement باش تابونو فيهم، واللي نلقاهم في الفيسبوك نلقاهم في التيك توك ان شاء الله والانستغرام. donc نسحق هاد ال live le maximum de partage، les j'aime، les commentaires كيما العادة، وما تنسوش انه تشاركوا معنا في طنبوله تاع فرانك اوليفي. donc الطنبوله اللي دايرها محلات لوك درناها لكم جديدة في la gamme تاع فرانك اوليفي. هي غادي تشرو معنا les articles تاع فرانك اوليفي eau de Cologne مع stick، وتكتبوا اسماواتكم وتدخلوا معنا في سحب الطنبوله، وان شاء الله تربحوا هدايا قيم. donc غادي نيسيي نوريكم كلش، نيسيي صوالح كاع اللي راهم en promo غادي نوريهم لكم. les vestes اللي حطيتهم لكم في la publication déjà فيهم deux couleurs، عندكم le gris وعندكم le bleu. هاد les vestes déjà كانوا يديروا 450، هما les affichages راهم partout. كاع اللي ما سمعونيش ولا كانت عندهم connexion ثقيلة غادي يشوفوا في la vidéo وفي هذا ال live باللي les affichages راهم partout، les prix شحال كانوا وشحال ولا. donc هاد les vestes كانت 450 غادي تولي 350، veste en doudoune. هاني veste شابه بزاف، velours دافيه و imperméable وفيها doublure، حاجة شابه بزاف عند محلات لو. شوفوا معايا فيها deux couleurs، راه عندكم هاد le bleu nuit وراه عندكم فيها le gris. هاد la veste راه فيها deux couleurs كيما راكم تشوفوا، حاجة شابه بزاف والله. كيما راكم تشوفوا كاين الصغير وكاين الكبير، ها l'âge كاين من الصغير حتى الكبير. donc اللي بغى يدير معنا commande، خدمة التوصيل راها متوفرة، صوالح راني حاطتهم لكم في la page. sinon تنجموا ديروا capture d'écran على les articles اللي نوريهم لكم فيهم وترسلوهم منا، وان شاء الله ندير لكم commande، لانه خدمة التوصيل راهي متوفرة لل circulaire. donc ما عليكم غير تواصلوا معنا، الارقام اللي نديرهم لكم في الخاص، نجاوبكم في الفايبر، الواتساب والماسنجر، يعني l'application اللي راهي عندكم تلقونا فيها. les vestes هادو، نروحوا لهاد les vestes اللي كنا déjà دايرينهم en promo وزدنا نقصنا منهم، كانوا 440 ولا يديروا 160 الف. ها هو les promotions تاع moins de 65، يعني 65% كاع ناقصه من هاد la veste. كانت تدير 440 ولا تدير 160، وراه فيها plusieurs couleurs. عندكم ها ولا le vert قدامكم، شوفوا معايا حاجة شابه بزاف، شوفوا معايا حاجة دافيه ب 160 الف. هذا ما كان هاملو، وراه فيها plusieurs couleurs، عندكم le vert، راه عندكم le bleu، le noir، وراه كاين ال militaire، يعني حاجة شابه بزاف ب 160 الف. هذا ما كان. وكاين فيها le bleu nuit، هذه تاني راهي دير 160، حاجة شابه بزاف imperméable ودافيه ب 160 الف. يعني 160 الف تجيب لكم فيستا vraiment دافيه عند magasin. les pulls مازال فيهم التخفيض، يعني كاين les pulls يوصلوا 42000 كيما وريت لكم، وراه فيه plusieurs couleurs، يعني 70%، يعني التخفيض بنسبة 70% غادي تلقوه juste عند محلاته. وكاين des articles راه فيهم حتى 75%. هذا راه يدير 42000 au lieu كان يدير 140000، يعني 42000 تجيب لكم pull من عند محلات. راه فيه plusieurs couleurs كيما راكم تشوفوا. نروحوا les pulls اللي ولاو يديروا 79000، هادو كانوا يديروا 199. فيهم deux catégories، عندكم pull normal كيما راكم تشوفوا، وفيه le sweat-shirt، يعني اللي بغات تدي pull لولدها فيه من 1 حتى 15، حاجة شابه بزاف وحاجه دافيه بزاف. شوفوا معايا les couleurs، les motifs يتبدلوا، و l'âge راه disponible كيما قلت لكم و bon prix، يعني 79000 غادي تجيب لكم pull شباب بزاف. كيما قلت لكم تنجموا تدوه pull normal، sinon تنجموا تدوه sweat-shirt. voilà sweat تاني راه يدير 79000. هذا ما كان. كيما قلت لكم nos chers clients، نسحق le maximum de partage. وكيما راكم تشوفوا يعني l'âge راه disponible و même les modèles راهم disponibles. كاين le sweat-shirt وراه كاين ال pull normal، les deux راهم يديروا 79,000 و l'âge من 1 حتى 15. وشوفوا معايا كاين taille صغيرة و taille كبيره. وما تنسوش les clients تاعنا انه خدمة التوصيل راها متوفره، يعني اي pull غادي تجي فيه عينكم غادي تلقوا فيه التخفيض ديالو كان 5%، يعني حتى حاجة ما خليناها لكم بسعرها الاصلي. وزدنا اليوم تاني درنا لكم تخفيضات في des articles واحد اخرين غادي تلقوهم، غادي نوريهم لكم دروك في ال live. يعني كل يوم تخفيض جديد، كل يوم article جديد فيه التخفيض، و bien sûr الحاجة اللي تساعدكم. كيما هاد le pull كان يدير 185 ولا يدير 125. شوفوا معايا حاجة شابه بزاف، يعني surtout اللي تبغي تبدل لولدها وتبغي كل خضرة تبدل له style جديد. يعني la destination c'est magasin لوك. voilà هذا كان يدير 185 ولا يدير 125. هما les couleurs اللي فيه و l'âge تاني راه disponible حتى ل 16، يعني 16 عام تلبسه. شوفوا معايا la qualité وشوفوا معايا les couleurs شحال شابين فيه. donc les clients تاعنا انا نسحق le maximum de partage باش les clients اللي ما على بالهمش بلي l'affaire راهي عند محلات لوك يولوا يعرفوا بسببكم. هاد ال live راني دايرته في العقيد لطفي. sinon هاد الصوالح اللي نوريكم فيهم راهم متواجدين في كاع les magasins، غادي تلقوهم في العقيد وغادي تلقوهم في magasin كاراسل و même magasin مرافا. يعني اللي راهم باغيين يروحوا ل magasin مرافا غادي تلقوا les mêmes articles كاين، soit في العقيد كيما اللي نوريكم، soit في مرافا غادي تلقوا les mêmes articles و même prix و la même promo غادي تكون في les 3 magasins. هاد le pull وراه فيهم l'âge تاني صغير، les couleurs vraiment حاجة شابه بزاف. وشوفوا معايا les couleurs شحال زايين، يعني vraiment حاجة شابه بزاف. sinon لا باغية حاجة دافيه لولدها باش يخرج يقرا مع الصباح، راكم تعرفوا راه كاين البرد، هاد le pull راه يدير 89,000، يعني شري له وبدلي له كيما تبغي. هما les pulls هادو كانوا يديروا 179 قريب 180,000، راهم يديروا 89,000. هذا ما كان يعني 50% تاع تخفيض في هاد les pulls. كيما قلت لكم البرد مع الصباح، donc 89,000 غادي تخليك تبدلي لولدك كيما تبغي. هما les couleurs اللي راهم فيه و l'âge تاني راه disponible. كاين اللي تبغي pull normal، sinon كاين اللي تبغيه ب les boutons، راهم كاع فيهم 50%. يعني كيما قلت لكم اي حاجة غادي تجي عينكم فيها غادي تلقوا فيها التخفيض، même les vestes، يعني اللي ما لحقش على les vestes غادي يلقاهم بلي مازال راه فيهم التخفيض. les pulls راه فيهم تخفيض كنا فتنا ليهم déjà. هما les doudounes راه فيهم moins de 40%، يعني les vestes اللي درناها لكم في ال White Friday اللي لحقوا ليهم بصحتهم، sinon مازالهم كاين فيهم التخفيض، يعني وفرنا لكم الكمية وخلينا فيها التخفيض. هاد ال live اللي درتها لكم ال magasin تاع العقيد لطفي، donc اللي بغى يجي ال magasin تاع العقيد لطفي voilà les articles اللي راهم باقيين فيه. sinon هاد les articles راهم متوفرين في 3 magasins، غير تروحوا كوناسيل ولا المرافل غادي تلقوا promotion غير هي و les articles غيرهم. نروحوا لل fillettes، ال fillettes درنا لهم les pulls، les survêts، les pantalons jogging كاع فيهم التخفيض. نبدو بهاد les pulls اللي كانوا 129 mille ولاو يديروا 79. كيما قلت لكم عمركم تعرفوا بلي البرد راها مع الصباح وخاصهم يروحوا دافين، donc مع لوك شري pull 79,000 وبدلي لها كيما تبغي. عملوا هنا les modèles، les couleurs، les motifs، يعني الميكي اللي راهي باغية تلبسه تلبسه. هما les clients اللي راهم يسقسوني على قش العيد، j'espère que ما غاديش نبطو لكم ان شاء الله ونحطوا لكم collection روعه. juste كيما قلت لكم خاصني نلقاكم في الانستا، راني وريتها لكم déjà بديه تاع ال live تاعنا، خاصني نسحقكم في الانستا وفي التيك توك parce que la collection تاعنا غادي نحطوها partout. خاصنا تكونوا مابونين باش دائما يلحقكم جديد، ما تكونوش توالا باش يلحقوكم الصوالح، تكونوا نتوما الوالا باش يلحقوكم الصوالح اللي غادي يحطهم في ال magasin. و essayez تبارطاجيو معايا هاد ال live le maximum باش الحاجة اللي تحوسوا ليها غادي تلقوها. هما les pulls هادو كاع راهم en promo de 40%. sinon الصوالح اللي درناها لكم جدد هما les mocassins اللي جبنا لكم منهم الكمية اللي كنتو طالبينهم، وراه فيه. Moins de 35%، يعني 35% ناقصه من هاد le mocassin. كان فيه 279، غادي يولي يدير 179، يعني 1000 دينار ناقصه complet. وراه فيه les pointures. Voilà، كيما راكم تشوفون عندكم من 20 حتى ل 40. وشوفوا معايا les couleurs و les modèles، يعني كل موديل ما يشبه الاخر. كاين les pointures، عندكم من 20 حتى ل 40. هاد les mocassins راهم كاع moins de 35% وراهم متوفرين في les magasins تاعنا كاع. غادي تلقوهم في محل مرافال العقيد كيما راكم تشوفوا، magasin 45 تاني وفرنا لكم. Donc اللي خاصها mocassin ولدها، voilà، عند محلات لوك راهم moins de 35%، غادي تلقوا 1000 دينار ناقصه complet، يعني 100,000 complet ناقصه من ال mocassin. نجو les chemises اللي راهم moins de 50%، يعني 50% ناقصه منهم. هما les chemises اللي تبغي تبدل لولدها في الصيف، alors غير ت profiter منهم لانه راه فيهم من l'âge وراه كاين les modèles. كانت تدير 149 mille ولات دير 75 الف. هذا ما كان، يعني شري باطل من عندك وبدلي لولدك، surtout في الصيف يسحق chemise. Voilà، les couleurs كاع قدامكم، راهم 75، يعني الموديل اللي تحطوا فيها عينكم راه 75. دوك نوريكم les doudounes، juste خلوا لي في les commentaires باش نوريكم الصوالح اللي راهم en promo. كيما قلت لكم هذا live شامل. سقسوني الصوالح لكم باغيين تشوفوهم ونوريهم لكم تاني. نروحوا les pulls اللي راهم 55,000، يعني 55,000 غادي تجيب لكم pull تبدلوا به، soit تدو هذاك le pull اللي وريته لكم من البداية ب 42,000، ولا ال pull les moins 50% هادو راهم 65. شوفوا معايا، هما كانوا يديروا 180 ولاو يديروا 85. نروحو تاني لهاد ال sweat، la veste sweat، يعني حاجة خفيفه. غادي كيحمل الحال ان شاء الله ما غاديش تلقوه بهاد le prix، 89,000 sweat عند magasin. Moins de 40%، كان يدير 149,000 ولا يدير 89. Donc profitez وشرو قبل ما يكملوا هاد. هما les vestes راهم moins de 40%. فيسا اللي كتدير 400,000 غادي تولي دير 240. هذا ما كان. عملوا les doudounes تاع North Face مازالهم متوفرين ب prix تاع 179,000. Les pulls تاني، يعني les pulls على قد ما غادي نوريكم les pulls راهم en promo ما غاديش نكمل اليوم، parce que les pulls كاع اللي راه فيه 50%، اللي راه فيه 70، اللي راه فيه 40، يعني l'essentiel c'est que ماشي ال prix تاع d'origine. يعني اللي تكون عنده connexion ثقيلة ولا les affichages راهم partout، يقد يدير capture من live باش يدير معنا commande s'il veut. الا بغى يدير commande يعني يتواصل معنا في الخاص، ال numéro رانا حالينهم لكم H24 وكاع la semaine، يعني عندكم même الجمعة والسبت نجمو ديروا commande. ترسلوا لنا غير les articles راكم باغينهم، soit تجيبوا les photos تاعهم là-bas، sinon capture d'écran. كيما راكم تشوفوني الاسم ندير لكم صوره شامله. Voilà، هادو تاني survêt راها en promo راهي دير 139، هادي راهي دير 139. كيما راكم تشوفوا كاين l'âge صغير ثاني. يعني اي حاجة قلت لكم غادي تطيح عينكم عليها غادي تلقوا فيها الصوت. Les vestes مازال فيهم ال solde، يعني التخفيضات راها partout، même في الجناح النساء ورجال ما نسيناكمش، ندير لكم التخفيض. Donc كونوا معنا à jour، ما تنسوش تابونوا معنا في la page TikTok و la page Insta باش تكبر عائلتنا بكم ان شاء الله. وما تنسوش اللي يجوا يشاركوا معنا في الطنبوله، كاين الطنبوله الكبرى تاع فيات 500 ان شاء الله اللي غادي تكون في نصيب احد من الفائزين ومعها les bons d'achat. وبلا ما تنسوا الطنبوله تاع Franck Olivy اللي غادي تشرو منها غرضين في la gamme تاع Franck Olivy، soit eau de cologne soit stick معاها، وتدخلوا ان شاء الله تربحوا معنا الطقم وتربحوا معنا moto، ونشوفوا شكون غادي يديهم من اللي شاركوا معنا في الطنبوله. Donc ما تنسوش حاجة صغيرة غادي تخليكم تربحوا parure وتربحوا معنا moto، و même si تربحوا فيات 500 اللي راها tendance. Donc les clients تاعنا انا نخليكم مع هذا ال live، خلوا لي في les commentaires الصوالح اللي راكم باغيين تشوفوهم. Les baskets بلا ما ننسى les baskets اللي راهم en solde. راه كاين les baskets femmes، donc غادي ندير لكم عليهم live spécialement. même في ال homme رانا دايرين تخفيض vraiment شباب. يعني كيما قلت لكم l'affaire راهي عندك، اي حاجة تجيكم في راسكم راه فيها التخفيض، يعني vraiment ما تراطوش. les baskets اللي راه فيهم التخفيض هما les baskets تاع ال homme اللي كانوا يديروا 549 mille ولاو يديروا 900، 399 الف، يعني نقصنا لكم le prix تاعها. و même les baskets تاع ال femmes اللي راه فيهم 30%، غادي ندير لكم live spécialement ليهم ونشوفوا ونوريكم الصوالح كاع اللي راهم en solde تاعنا. انا خليكم مع هاد live، تفرجوا في غرضكم وشوفوا الصوالح اللي داير لكم فيهم محلات لوك التخفيضات، ونجيكم ب live واحد اخر نزيد نوريكم الصوالح. دمتم في امان الله ورعايته.